اي ولكن راه خاصنا شيخه، فين هي؟ وانت نيت راك شيخه، علاش انت ساهل؟ اها، على ملي انا شيخه؟ انت طبيبه ديال الكلاوي اولا سفيره النوايا الحسنه؟ الله يعطينا وجهك. انت راه اصلا فك جوج شيخات، ها هزاهم هربانه بهم. مدام ميشو، انا فكرت غادي نولي شيخه. مدام ميشو، شكون هاد الشيخه هادي؟ هذه الشيخه الكرافس، احسن شيخه في العالم، عندها 70 مليون متتبع في الانستغرام. المغرب كامل يلا عنده 40 مليون. راه متبعينا كاع الاجانب، راها شيخه مشهورة في العالم. مؤخرا درت سهره في سريلانكا. الشيخه الكرافس، ما جيتيش معاك سريلانكا؟ لوا جبتك البور مطحون، ناري انا مكلخ كي داير. هدا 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 100% صوت اللقطة هذا ما خافيش عليا. والله الا هو باغي تولي شيخه بزز. اللقطة ما حشمتيش. اش لا خاطر انت عيقتي نهار كامل حنا مكسلين بحال النفيسات ملي سد عمر الحمام. ونقول لكم واحد القضية، راه دبرت لكم في واحد العرس نهار السبت، الحاج عمر مول البار تزوج بنته بالسفير الشيشاني احمد اراتشوف. او حاج عنده بار. وسي الله يجيبك على خير، راه كريستيانو دابا كيلعب مع السعودية. وجورجينا كتلعب مع حد السوالم. والله الا خدمة رقيه، كلشي فيها زوين الا داك مول ال complet الزرقاء حاضر اللقطة وتابع. عطيني النمرة، عطيني النمرة. ويلي بغيت ليه مصيبة ما خلانيش كاع نشطح على خاطري. اويلي فين ما درتي تبعني نغزني. لا من ناحية التركيز شطحتيني تختي الكرافس. واش نقول لك فيفي، هادشي كامل في ذاك الراس ومخبيه عليا، مخليني انا غادي نضرب في تماره ونحك في عباد الله نحيد لهم الوسخ في ذاك الحمام. ياك المجرمة، عجبك الحال دابا؟ بقيتي تابعه ليا الولد تخرجتي عليه. باش خرجت عليه؟ مالو كان شيخ في الازهر، راه كان غير كيسرق الكلاب ويقمر بيهم. اللهم تشيخت. وانت اللقطة عجباتك هاد الحالة؟ صافي شوهتينا مع العائلة والناس ديال الدوار. واش غادي نقول لك، راه قلت ما يدارو محتاج بشوية ديال انت خليك اسكت وخليك تنكمل، مازال وقتك. زعما انت هو مول العقل، ولكن قالوها الناس زمان، كبير في القرقاعه خاوي. واش نقول لك لاله الدريسيه، راه باغي الطريف ديال الخبز خاصني شوية الفلوس، واش غادي ندير؟ اسيدي ما بغينا فلوس، بغينا نعيشوا غير مستورين. واش بغا تصيفطوني الروضة بلا وقت؟ يا ما بغيت فلوس ما بغيت دنيا، يا امي بغيت امي تبقى حيه ليا. بغيت فلوس ما بغيت دنيا، يا امي بغيت تبقى حيه ليا. كتبدل. حبس حبس حبس. فيفي شحال صورتي في العرس ديال البارح؟ 1.5 مليون. مزيان تبارك الله. اش غنقول لكم اولاد الهم، نتوما جالسين تضربوا في الملايين وانا جالسة نضرب الجفاف على 30,000 ريال. ميشو. نعم الدريسيه. غدا شري ليا تكشيطه وحزام. ما طالعاش ما طالعاش، سيروا. يا ما بغيت فلوس ما بغيت دنيا، يا امي.